وانت مخيوني عليك كم يوم عن ماكو خيون. العباس جا غير حطوا حزاي بيت حمود، حطيت بدار ذيك وحطوا حزاي من دون الوادم ولا زرعيت الجبيله. عليش؟ وظليت هسه بالضيم يا حال. عليش؟ ألت هيك وهيك. ولا حشيشة؟ حشاشاتي بعيد، هم يلا اخذ الوادم شراكه، يجطون النص وياخذون النص بالحشيش. يا خطيه، ظل العباس بلا زاد تاخذ. كويره مثل شيء بيها مجال. هم كويره، نعم الله. اي، كان ما حد يمر علي. ونظمه وين ما كان، على خالديه، على كل مش يا تلقى تكان. كان عيب اجي للسوق دائما. العباس. صدق بعد يوم. الله كريم. بس هو مو زين، عيب تشوفه هو عادي عادي. لا. هذا اخوه ما يقدر يشوفه. لا والله. بالغلبن. إيه؟ نضغط عليه وعيب يجي يشوفه. لا. صلب هذا. هو علوي. كان اغسل باولاده يروح من جري يحش. تعالوا لي. عيب يضغط على ابنه، قال له خليه يولي ماشي يحش عند وهب. وهسه قلت له التحسين. قلت له جاي يموت هذا، كنت تضغط عليه. إيه؟ قال خلنا منه يولي. هذا شنو؟ صلب. شنو هذا؟ بس هو من دون بيت شو شغل. علم على بيت مهاوي. شو عين من بيت مهاوي؟ لا، خاف راحت ريحه. ريحه. بس بيت مهاوي ما يريد احد، كل من ما يريد. بعد انا ما ادري من بيت اللي خانمها امه. تعال اركب العباس، تعال. تعال اركب جدي.